دار فاطمة تيجمة. تبعد على مطماطة حكاية 3 كيلومتر. دار فاطمة هذه معصرة تقليدية عهد الجدود. طيب السلام عليكم سي كريم. لاباس عليك؟ لاباس عليك. كان تحدثنا شوية على المعصرة هذه. هذه يا خويا معصرة متاع جدود، احنا نقولوا متاع جدودنا، واللي تخلقت دار خالتك فاطمة تخلقت فيها المعصرة هذه. المعصرة هذه يا خويا شنو هما يدرسوا فيها الزيتون متاعنا اللي هو يقولوا لها الزيتون الزرازي، ندرسوه هنا نفرشوه هنا الكل هنا وبالدابة، كان جمل ولا حاشك ولا بغل ولا بهيم ولا حاجة زايلة. بالزايلة ندوروه، بعد ما تعجن ياخذك العجينة نلعبوا فيها الشوامي هذا نتاع الحلفة. هذاك الشوامي نهزوه مع نهزوه للمعصار، هذاك المعصار نحطوهم واحدة فوق واحدة ونحطوا فوق منهم المعصار. الشوامي. الشوامي يتعصر الحمد لله ويهبط الزيت في الخوابي. بعد ما يتعبوا الخوابي نعبوا في الجرة هذه الكبيرة، ها هي اللي هي يقولها الخابية. الحمد لله، ويخرجوا بالقمصة بالحلال، يعبوا الزيت ويخرجوا. هذه المعصرة التقليدية. المعصرة هي هذه دار فاطمة، هي هذه تو عندها تو 350 سنة. الدار ما شاء الله. الدار في مطماطة. الدار حفروا مع المعصرة، معناتها حفروا المعصرة. تو عندها 350 سنة بمعلومات جداتي، خاطر هي خالتك فاطمة راهي ورثتها على جدودها. هي توفت عام 2007 عمرها 95 سنة. أول امرأة اللي خدمت السياحة هي فاطمة. بعد 15 سنة باش بدوا ديار الآخرين هكا يخدموا. هذا بنسموهم شوامي. شوامي. هذايا يسموه فرش. الفرش نتاع المعصرة، فهمت ولا؟ هذيك القرقيبة. القرقيبة. وهذا يا خويا المرجين، هذا كي ندرسوا بعد ما ندرسوا الزيت، هذايا بعد ما نطفوا الزيت كل شيء، هذا يقولوا له المرجين. يستعملوه في برشا حاجات، ياسر معامل تستعمل فيه صابون هذاك. الحمد لله. اي وحنا هنا شنو نستعملوه؟ نستعملوه حنا هذايا كي تضرب لنا النماله فوق الدار ولا فوق حاجة يصبوا لها المرجين باش تمشي، باش تبدل النقلة بتاعها. اي شفت، لا دواء لا حتى شيء. لا لا لا. ما راه سيدي توا نزوزو للدار، دار خالتي فاطمة الداخل. هذه دار فاطمة. الكشابية هاي المحراث العربي، كتب الرحاوي الرقعة. هذه الفرقة ما اللي ضروا بها اللي ضروا بها الشعير خويا والقمح، هذاك كنا ندرسوه. هاي برميل قديم، برميل نتاع الحرب، هذاك نتاع l'essence نتاع الالمان عام 1942. نتاع الالمان، البرنوس، هذا المنسج الطعمة الخابية والبريميس، غاز الريح، الجديوة، الركاب. هذه الشرلية كادنا نوع قديم. هذيك الشكوى كلها لما كل ادوات يستعملوهم الناس قبل، يستعملوهم الناس قبل. مازال موجود، مازال ثم اللي مازال موجود يستعملوه. هاي هذه يدرسوا بها الشغل القمح، مازال فهمت الشكوى شو اسمه الدلوي يجدوا به الماء من البير. هذا ما زاد الغماضات نتاع الجمل ولا نتاع الدبة اللي باش تدرس يغمضوا لها عيونها خلي ما تدخش في المعصره. هاي في المعصره المحراث التقليدي الزمني، هذا اول ما تخلق المحراث، مع تالي باش جا المحراث هذاك. بالتالي جا المحراث. هذا ما يستعملوه مع الدبة، حطوه مع الدبة. وهذا المنزل تاع الصناعات التقليدية، هذا نتاع القليم، البرنوس، الكشابيه، الوزره، الكل يتخدموا في المنزج هذا. هذا ما القلل يجيبوا به من الماء من البير، وفي الصيف تلقاهم باردات كيما الفريجيدير. اي تبدا باردة. يبردوا الماء الحمد لله كيما الفريجيدير. وهذا ما وسائل جعلوا به الناس قبل، خاطر تخلى عام 90 احنا هنا. هذا ما بريميس وغاز ريح كل يستعملوهم للإضاءة، قصعة اللوح والغاز هذا numéro 5 يسموه قبل. الخلالة هاهي. البردعه والعداء، هذه جاروفه. جاروفة هذيك. يجرفوا بها التراب. يجرفوا بها الطبيات. اي، يعملوا بها الطوابي. الطوابي. توا ولت التراكس ولت وهذا الحشيش الواحد. نتاعنا، الحشيش الجبليه، الزعتر والكليل والشيح والعرعار كله هذا ما ندوم احنا للفوائد نتاعنا، نعملوهم في الماء، نعملوهم في البسيسه، نعملوهم الكل. هذوك حشيش الجبلية نستعملوهم في الاكلة بتاعنا. اي، هذه دار خالتي فاطمة تيجمة مطماطة، تبدا حكاية 3 كيلومتر على مطماطة. ال rond-point متاع تيجمة اللي يهز الهداج تلقى أول دار بحذا الملاجي، دار خالتي فاطمة.